سلام، ما غاديش نضيع لك وقت. ها كيفاش غادي تطور المظهر ديالك وتولي زوين، ماشي باش تثير الاعجاب الناس ولا البنات. بدا هاد الرحلة لراسك، انت هو الهدف. Step zero، ما تستناش العام جديد باش تبدا الرحلة ديالك في التغيير. بدا غدا وغادي تشكرني بزاف من بعد. كلشي متوفر والمعلومات كاينين، الطريق ديالك للتغيير باينه. المشكل هو بزاف ديال الناس مازال ما بغاو ياخذوا الخطوة الاولى ويبداو. Step الاولى، جسم جمالي. شحال ما قديتي راسك وعرفتي كيفاش تلبس، كتبقى الفورمة عندها اهمية كبيره. جسم جمالي ماشي هو ال bodybuilding، حيتاش كيركز على عضلات اللي غادي يخليوك تبان زوين و more attractive وكتكتسب حرف V. واذا كان هذا هو الهدف ديالك، فركز على الظهر، الكتاف وال upper chest والعنق. ما عندك حتى عذر، خاص غير تبدا. Step 2، skin care. وجه جذاب ونقي ماشي شي حاجة مستحيله. تبع معايا هاد النقاط. غسلي وجهك ثلاثة ديال المرات في النهار، ومن الاحسن يكون بشي منظف. الفوطه باش كتنشف اولا كتمسح وجهك خاصها تكون الوجه بوحدو، ماشي لكاع الجسم. انتبه بزاف للماكله ديالك وحاول تنقيها وتبعد عليك داكشي اللي ديال برا. جاي فيديو كامل على الوجه، تسناوه. درب الصوت ديالك. بغيتك تولي تعرف تهضر، ماشي غير تهضر وانت ما عارفش. هادشي كيجي من المعرفة ومن التجارب، وهضرتك تقدر تبينك باللي more attractive وتايق في راسك وسط بزاف ديال الناس. زائد التحكم في النبرة ديال الصوت غتخليك leader وسط الناس، وهادشي غادي يحسن لك العلاقات مع الناس ويفتح لك فرص جدادين. Step 3، الشعر. تقول لي باش غادي نعرف التحسينه اللي غتجي معايا؟ غتحدد الشكل د وجهك وغتمشي تقلب في جوجل او بنترست على احسن وحدين، وضروري يكون عندك واحد ال hair routine. واحسن واحد هو انك تحسن مرة واحدة في السيمانه، زائد تغسل شعرك مرة ولا جوج، وتستعمل hair product باش تخلي شعرك fresh and healthy. Step 4، سنان. يكونوا سنانك صفر والريحه ديال فمك ما زويناش، red flag بالنسبة لبزاف ديال الناس. بغيتك تبدا تغسل سنانك مور كل مرة كليتي، يعني مور الفطور، مور الغدا، مور العشاء. الا غسلتي غير جوج مرات فراه مزيانه. لسانك ضروري وما خاصكش تنساه، حيت هو المكان ديال البكتيريا، يعني فيه كيتجمعوا les bactéries. وفي الاخر دير mouthwash وغادي ت improve ي الريحة ديال فمك واللون ديال سنانك مع الوقت. Step 5، النظافه. دوش ديما، ماشي غير في الصيف اولا غير ملي كتكون مسالي. ومور كل تدويشه دير ال déodorant، وحاول تشري ماكينة اللي بها غادي تبقى تحيد كاع ديك الشعر اللي زايد في الاباط ديالك اولا في، حيتاش تما فين كتكون ديك الريحة اللي خايبه. وحاول ديما ريحتك تكون زوينة واخا تكون غادي غير باش تسخر، حيت الا ما شميتيش انت الريحة ديالك وكانت خايبة فالناس غادي يشموها وما غيبقاوش يحترموك اولا يقدروك. زائد شريك شي ريحه وحده ديال الصيف وحده ديال الشتا غديرها. واحد الحاجة ضروري خاصك تنتبه لها وهي الملابس الداخلية ديالك، خاص تبدلهم بشكل مستمر وتصبنهم، حيتاش ما بلانش تبقى بهم بزاف. القاعدة كتقول بدلهم كل يومين او لا مورا كل تمرين. Step السادسة، الضفار. كون متأكد بلي الضفار كيديروا واحد الفرق كبير، واي واحد شاف عندك ضفار كبارين او لا موسخين راه ما غاديش يحملك وغادي يدي عليك نظرة خايبة. فحاول كل مرة تقطع ضفارك، شري مقص ديال الضفار او لا راه 100% غادي يكون عندك. قطع ضفارك كل مرة في السيمانة او لا جوج مرات. Step 7، ما تقيش وجهك ملي كتكون فيه الحبوب. ما تقيش وجهك كاع وما طرطقش ديك الحبوب، حيت راه غلط كبير وغير كتخربق ديك البكتيريا كاملة اللي في يدك كتنتقل لوجهك، وتقدر اصلا ديك البلاصة اللي طرطقتي تبقى فيها cicatrice ديما وغادي تولي معاني غير باش تحيدها عاوتاني. يعني بعد على دوك الحبوب وخليهم يبراو على خاطرهم. النعاس، ركز بزاف على النعاس حيت حاجة ضرورية وبزاف منا ناسيها وما عطيهاش الاهمية ديالها. صاوب نعاسك، نعس بكري، فيق بكري في نفس الوقت ديما. والغرفة فين كتنعس خاصها تكون مظلمة، وبعد عليك التليفون في ديك الوقيته اللي قبل ما تنعس. وكنصحك انك تبعد على الكافيين حتى هو قبل وقت النعاس ب5 ديال السوايع باش ما تلقاش مشاكل في النعاس، وهكا غادي تستافد من كاع الفوائد ديال النعاس. بالنسبة للوقت ديال النعاس فكنصحك من 7، 8، 9 ديال السوايع. 5، 6 ديال السوايع فعرف باللي ان هرمون التستوستيرون غادي تفرز عندك بواحد الشكل قليل، غادي تفرز بحال الناس اللي فايتينك ب 10 سنين، وهذا الشيء حنا ما بغيناش. لذلك نعس 8 سوايع اولا 9 سوايع ديالك باش تستافد من هرمون التستوستيرون بكاع الكمية ديالو.